ازيكم يا اصدقائي؟ هنتفرج دلوقتي على الحدوته الحلوه. ما تنسوش تعملوا لايك من الصباع اللي فوق واشتركوا في القناه بالكلام الاحمر اللي موجود تحت الفيديو. أردون يا أردون، تعالى يا صاحبي. بص، ازيك يا سيمبا؟ ايه اللي معاك دي الحصالة البنك بتاعتي الجديدة، جده جابها لي وهو مسافر. ايه رأيك فيها؟ مش جميلة؟ ايه ده؟ يعني ايه حصاله بنك؟ يعني بتعمل ايه دي يا سيمبا؟ بصي يا سيدي، الحصالة دي عاملة زي البنك الصغير، ليها مكان يتحط فيه الفلوس الورق ومكان يتحط فيه الفلوس العملات، ومعاها كمان كارت تقدر تدخل الكارت والرقم السري لو انت عاوز تسحب اي فلوس انت عاوزها في اي وقت تسحبها لك. وبعدين كمان لو انت عاوز تحوش مبلغ معين بتكتبه وهي تقعد تقولك فاضلك قد ايه على المبلغ اللي انت عاوز تحوشه ده، واول باول بتقولك معاك كام، يعني زي البنك بالظبط. ولو عاوز تاخد الفلوس كلها بتكتب الرقم السري وتحط الكارت وتفتح الدرج بتاعها وتاخد الفلوس كلها. واو يا سيمبا، دي جميله قوي. يا الله حلوه، انا عايز واحده زيها. انا فرحان بيها قوي عشان جده هو اللي جايبها لي. تعالى عشان نروح نوريها على اصحابنا كلهم. اوكي يا سيمبا، العب بيها شويه على بال ما اصحابنا ييجوا. ما ينفعش يتلعب بيها كده يا أردون، براها عليها تكسرها. شفتي بقى بابا الفتح ازاي قطع بقى تكسرها. لا اسيبها معايا شويه، مش هكسر. كده كسرت لي حصلتي الجديدة يا أردون. انا ما كسرتهاش، انت اللي شدتها جامد فراحت واقعه مكسوره. انا ماليش دعوه. أردون كسر لي حصلتي. يا بابا يا أصحابي كلكم تعالوا العقوني. اجري يا أردون، اجري بسرعه. أردون جاري بابا واصحابه قال. طب وانا مالي؟ انا ذنبي ايه؟ انا ما عملتش حاجه، هو اللي غلطان، هو اللي شدها وقعها اتكسرت. انا ما عملتش اي حاجه، انا مش غلطان. ادخل استخبى جوه الكوخ ده. هقعد هنا عشان محدش يشوفني خالص فيهم. يا أردون، يا أردون جاي مستخبي من ايه يا أردون؟ ايه ده؟ المراية بتتكلم. يا خبر، انت ازاي بتتكلمي كده اهو؟ ده كوخ الساحرة الطيبة وانا مرايتها. ايه يا أردون جاي مستخبي من ايه؟ قولي. انا مش مستخبي من حاجة. انا كنت بلعب في الغابة وبعدين تعبت قلت ادخل استريح شوية هنا اهو بس. كده يعني متأكد؟ ايه ده؟ مين ده بالظبط؟ انا المكنسة السحرية. بدل انت تعبان اكشف عليك او اديك حقنة عشان تخف. لا لا مش تعبان. خلاص يلا بينا نلعب حبة رياضة عشان نبقى شطار وحلوين. يا عم رياضة ايه بس؟ ايه المجنون ده؟ الرياضة حلوة ومفيدة للجسم. مش عاوز العب رياضة يا عم. ايه اللي انت عامله ده؟ ده بيحاول يبقى صاحبك يا أردون، يلعب معاك ويخليك تضحك. الله، والله انت لذيذ خالص. يلا نلعب مع بعض. نلعب ايه؟ ايه رأيك نغني اغنية حلوة ولا اقولك نسمع حبة مزيكا؟ يلا يا أردون اسمع وغني. شفت أردون صاحبي عمل فيا ايه يا صحابي؟ كسر لي الحصالة البنك بتاعتي الجديدة اللي جده جايبها لي وطلع يجري بعد كده حتى ما قاليش انا اسف. لا غلطان خالص أردون، ازاي يعمل كده ويكسر لك اللعبة بتاعتك؟ أردون واقف، انا هقوله كده لما يجي. طب وهو ايه اللي خلاه يكسرها لك بس يا سيمبا؟ شدها مني بالعافية، كان عاوز يلعب بيها قبل ما اوريها لكم وكسرها في الأرض. ما تزعلش يا سيمبا، احنا كلنا هنحاسب أردون ومش هنكلمه عشان خاطر. شفت يا أردون واللي عمله كسر اللعبة بتاعت سيمبا الجديدة اللي جدته جايبها له، ومش كده وبس ما اعتذرلوش كمان وطلع يجري يستخبى. يا خبر يا خبر، لا أردون ده غلطان خالص، ازاي يعمل كده؟ اكيد اصحابه كلهم زعلانين منه طبعا. انا كمان هزعل منه ومش هكلمه. ازاي يعمل كده في صاحبه؟ انت صاحب زي العسل يا مكنسة يا سحرية، ضحكتني لما قلت يا بس. طلباتك اوامر يا سيد أردون. يلا بينا اتحول سوبر هيرو ونطير ونلعب مع بعضينا. يلا بينا نطير. جامدة يا مكنسة، واو. هي مكنسة مكنسة، هي
لما تغلط تعترف بغلطك، مينفعش كده. عندك حق يا مراية، أنا فعلا غلطان وما اعترفتش بغلط المرة دي ولا كمان مع سيمبا. أنا لازم أعتذر للمكنسة وأعتذر لصاحبي كمان سيمبا. أنا آسف جدا يا مكنسة، أنا ما كانش قصدي، ولو أقدر أعمل أي حاجة أنا ممكن أعملها عشان أعبر عن أسفي. إيه ده إزاي كده يا سليم؟ عشان الاعتذار وتحمل المسؤولية اللي انت تحملتها رجع تاني المكنسة سليمة. شفت بقى يا أردون الاعتذار للأصحاب بيعمل ايه؟ لازم تعتذر لصاحبك سيمبا، ولازم نحافظ على صداقتنا ما نضيعهاش كده على الفاضي ببلاش، ولازم لما نغلط نعتذر ما نتهربش. يلا يا أردون روح لسيمبا وصالحه واعتذر له، والمكنسة كمان هتروح معاك عشان تساعدك وتبقى جنبك. شكرا يا مراية صحية ليكي، مع السلامة. مع السلامة يا أردون. وانت يا مكنسة يلا روحي مع أردون وما تسيبيهوش وصلحي الموقف، انت عارفة طبعا هتصلحيه ازاي. خليكوا أصحاب دايما. أنا خايف أوي يا مكنسة لا أصحابي ما يستقبلوش اعتذاري ويزعلوا مني وما يرضوش يكلموني تاني ومنبقاش أصحاب. ما تخافش يا أردون، بدام اعتذرت وعرفت غلطك ومش هتكرره تاني وهترجعوا أصحاب. الأصحاب بيصالحوا بعضيهم وبيسامحوا بعض، وأنا هبقى معاك ما تخافش، هصلح أي حاجة اتكسرت. سيمبا يا سيمبا، أنا آسف جدا يا سيمبا على اللي أنا عملته في الحصالة، صدقني ما كانش قصدي. أنا متأسف جدا يا صاحبي، مش هعمل كده تاني، أنا غلطان. لو عاوزني أعمل أي حاجة أكفر بيها عن ذنبي أنا هعملها. انا مش مصدق ان انت جيت واعتذرت لي يا أردون. عامة مادام اعتذرت لي خلاص يا صاحبي، احنا اصحاب وهحاول اصلحها، مع انها مش هتعرف تصلح ابدا، مش مشكلة، صديقي اهم. ايه البتاع اللي معاك دي يا أردون؟ ده صاحب المكنسة السحرية، ما تخافوش. لعبتي، رجعلي لعبتي، رايح بلعبتي فين؟ امسكوا واجروا وراها بسرعة. استنى يا مكنسة، بتعمل ايه؟ استنى. يا خبر يا خبر، ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي جرى؟ مش معقول لعبتي اتصلحت تاني ولقيت كأنها جديدة. أي خدمة، أنا كده عملت اللي عليا وصلحت اللي عاوز يتصلح. باي باي يا أصحابي. ياه، دي مكنسة سحرية وصلحت لي اللعبة بتاعتي. أنا كنت فاهمها غلط، كنت فاكرة إنها هتخطف اللعبة بتاعتي تجري، أتاريها كانت بتصلحها. شكرا يا أردون إن أنت جبت المكنسة تصلح لي لعبتي. يعني كده خلاص يا سيمبا رجعنا أصحاب ومش زعلان مني؟ خلاص يا أردون، أنا سامحتك من أول ما اعتذرت. هي رجعنا أصحاب. شكرا ليك يا مكنسة يا سحرية.